مستمعينا الأعزاء، بعد زكريا الغافولي وهذا الرائعة أكيد هديناها لكم، خلقت أجواء ممتعة وحماسية في بلاطو برنامجنا لالا فاطمة. مرحبا بكم معنا، وأكيد دائما نرحبوا بكم في هذه الأجواء الصيفية. صحيح كاين بعض منكم اللي عطلة، بعض منكم اللي كيشتغل، كاين بعض اللي في البيوت ديالو يلا فايق، يلا كيوجد فطور كيسمعنا يمكن في الكوزينة في المطبخ. تحية لكل أم مغربية، مرحبا بكم كاملين. انضمت لنا دكتور مشكورة رفيق ليلى، دكتور أخصائية في أمراض وجراحة الأذن الأنف والحنجرة. السبب صراحة مهم جدا، تقولوا لي شو سبب وعلاش؟ اليوم دكتور حضر معنا في التخصص. أكيد مع الأجواء ديال الحرارة والجو سخون كيبداو بزاف ديال الناس صراحة كيحسوا بصعوبة في التنفس، بحال الشخير اللي كيزيد، الاختناق خصوصا في فترات ديال الليل. والناس كتير ما تعرفوش أنه هذا المشكل كتكون مرتبطة بالمجاري التنفسية، هي اللي كتأثر بالحرارة بالغبره وكذلك حتى بالمكيف اللي كنا كنخدموه. اليوم فقرتنا صحيه غادي نناقشوا هذا الموضوع المهم رفقه الدكتور كيف ما قلت، باش غادي نحاولوا نتعرفوا على اسباب هذا المشكل وشنو ممكن نقدروا نديروا باش نتفاداو ونعيشوا الصيف بلا معاناه. ومرحبا بالاسئله ديالكم اكيد على ارقامنا ديال ستوندار اللي هي 025 30 30 00 او رقم ثاني اللي هو 025 31 33 33. نعم ولتمتنا سميه غيك اللي رديو ندرو الفقره ندوسي مسلدنا عزانين الأخصائية الدكتورة ليلى رفيق اللي تخصن مسكتين طب جراحة إنخار مسكتين الحنجرة اللي ردي غيدرو يا الموضوع غيك اللي بدا نميار ديون يا الموضوع اللي كان مهم اللي غيتعاني يا العداد نميدن سلواتك الصيف غير غا الحال، ربما الأغلبية نميدن غالصيف حسن سينخار نسنقن السيقوت نغمس كتين نشخير إغقن ديرون جاي خفاون سنديرونجين حتى ميد اللي دي سنيلان افدا انفسرو كار نغ ديال العداد انتي مكرسين نفهم يا العداد الاسباب اللي تاوين تمكرسات غيك اللي سلان حتى العلاجات نصائح اللي كان مهمه غما يديتنا اشكل فقريات حتى نتات رقيستي لي الفايت باهر سلواتك ميدن اللي داري لا الاضعافات نغ الحالات زون حساسيه نفوس دي سخورين ديال العداد انتي مكرسين اللي تيلين غمسكتين تيزي نصيف. رنيني أزول مرحبا الدكتورة رفيق ليلى، بغينا نعرفوا معك بزاف الأسباب اللي كتكتر في الصيف. شكرا سمية، شكرا لاله خديجة على الاستضافة، والحمد لله انك اليوم معنا لاله خديجة باش نزيدوا نوصلوا المعلومه ديالنا لجميع الناس حتى اللي ما تيتكلموش بالعربيه، وخصوصا الناس ديالنا ديال اللغه الامازيغيه. مرحبا بالجميع، وان شاء الله نجاوبوا على جميع الاسئله اللي كتبادر للذهن ديال الناس ونعطيهم حلول تقريبيه، لان دائما تنقولوا احنا غير كنقربوا المعلومه، هادشي ما تيرومبلاسيش ولا على زيارة الطبيب وما تغنيش على زيارة الطبيب، ولكن حنا كنحاولوا نوجهوا الناس. صحيح. مرحبا بك دكتور ليلى رفيق، مرحبا سمي، شرفتينا. اكيد اختي خديجه طرحت سؤال مهم وهذا وصل بالموضوع حلقتنا ديال اليوم. غادي نحاولوا نضويو على الاسباب. الناس كيعانيوا فعلا معاناه مساكن لا ليل لا نهار، خصوصا في الفترات ديال الصيف. بعدا نشوفوا غير درجه الحراره والخصوصيه ديال الصيف واش كتلعب دور في هذه المساله، كتزيد تفاقم المشكل اكثر؟ بطبيعة الحال هو الناس كيظنوا بان في الصيف ما تتبقاش الحساسيه، ما تيكونوش المشاكل، لان الجو كيف كيقولوا حار، يعني ماشي بحال تغيرات الفصول الاخرى. الوغ كو هو بحال الفصول الاخرى، يعني كل مره ملي تيكون عندنا تغير ديال الفصول تيكون عندنا مشكل، خصوصا الناس اللي كيعانيوا من الحساسيه او الربو. دونك علاش؟ لان ارتفاع عنده علاقه مع ارتفاع درجات الحراره المفرطه، عنده علاقه مع انتشار حبوب اللقاح اللي كيكون بكثره في هذه الفتره. وهنا ملي تنقولوا حبوب اللقاح او الغبار اللي كيخرج حتى من المكيفات، الا ما كانش واحد الصيانه مستمره ديال المكيفات حتى هما كيوليو مصدر ديال هذا الغبار. هادو كاملين ينوضوا لنا الحساسيه، خصوصا عند الناس اللي عندهم مشاكل ديال الحساسيه او الناس اللي عندهم مشاكل ديال التهاب الجيوب الانفيه، وما نساوش حتى الرطوبه. نعم. شنو هما الاسباب دكتوره اللي كيكثر في هذه الحاله هذه؟ هما هاد الاسباب اللي قلنا اللي هما ارتفاع درجات الحراره، كليما، لاكليم عندها يعني واحد جوج الادوار. اولا هو هذاك التغير المفاجئ ديال درجه الحراره، واحد كيخرج من مكان حار البارد، او العكس كيكون في لاكليم في الطوموبيل ولا هذا وتيخرج لواحد الجو حار. وهنا غادي يعطيو نصائح من بعد في هذا السياق. كذلك من هذيك الغبار اللي قلنا لما كانش صيانه ديال المكيفات
حتى هي كتاثر وتعطي مشاكل خصوصا عند الناس اللي عندهم الحساسيه. وبالنسبه دابا الصيف كنعرفوا بزاف الناس مسافرين كيبدلوا المكان فين كينعسوا مثلا وكيتجهوا بزاف جهه البحر، وكاين الناس بزاف كيتاثروا من الرطوبه تاع الديور مثلا اللي قرب البحر. الرطوبه ديال الديور، الرطوبه ديال البحر، التغير المفاجئ ديال الجو، هادشي كامل عوامل. يفوا كنقولوا تغير مفاجئ ديال درجات الحراره، كنقولوا واحد التهيج ديال الاغشيه المخاطيه ديال الجهاز التنفسي، بحال هذاك الجهاز التنفسي ما خليتيش استعد بواحد الطريقه يعني اللي كنقولوا هي بروغريسيف ولا بشويه بشويه، وعطيتي واحد التغير مفاجئ ديال درجه الحراره. هذاك الشيء علاش تيكون تورم وتهيج ديال الاغشيه المخاطيه. ملي تنقولوا تورم تهيج الاغشيه المخاطيه، هناك التهاب، هناك احتقان، هناك صعوبه في التنفس، وصعوبه في التنفس بيان سور غتعطينا اعراض اخرى من بينهم اللي قلتي الشخير. انا هذاك الشخير هو لا يخلعني صراحه، انا غادي نركز عليه اليوم في هذه الحلقه لانه كاين بزاف ديال الناس اللي كيعانيوا في صمت بزاف. وهذا الشخير يقدر يعرض الحياه وموت بزاف الناس، يعني باش ما نكونوش كنخلعوا الناس، ولكن صراحه خصنا نوقفوا عند الشخص الا كان كيشخر بزاف. صراحه الحده كتزاد ما عرفتش في الصيف وخصوصا فتره الليل، او ملي كيكون كيناس مع مكيف مثلا. دابا كنعرفوا بزاف الناس كيناسوا تحت المكيفات. ففي هذه الليالي ديال الحر اللي كتزاد فيها الفتره ديال الشخير، واش هذا عنده علاقه بحساسيه ولا انسداد انف ولا مرض اللي خصنا فعلا نوقفوا بجديه ونقولوا له سيدي او لا راه كنتي كتشخري خاصنا علاج؟ هو قبل ما نمشيو للاسباب غادي نمشيو للتعريف ديال الشخير اللي هو هذا الصوت المزعج اللي كنسمعوه اثناء النوم. دونك الشخير كيف لا بغينا نقولوا في حد ذاته ماشي هو المشكل في حد ذاته. دونك الشخير امتى كيطرح لنا المشكل؟ هو ملي كيكون عنده انقطاع النفس الانسدادي النومي، يعني الواحد كيتوقف ليه التنفس اثناء النوم. علاش غادي تزداد الحده ديال الشخير اثناء فصل الصيف؟ العوامل اللي ذكرنا. نعم. يعني مثلا انت عندك الحساسيه او من الناس المعرضين انهم يديروا التهاب الجيوب الانفيه. شكون هما الناس المعرضين انهم يديروا التهاب الجيوب الانفيه؟ يعني انت عندك حساسيه ما مداوياش، انت عندك واحد الانحراف في واحد الحجاب، واحد القروش، ولا يعني كنقولوا حنايا الحاجز الانفي، عندك شي جلود ولا شي حاجه، عندك واحد اللحميات قرنيه كبيره في الانف ديالك. يعني انت ملي غادي يجي الصيف غيكون هذاك الاحتقان ولا التهاب ديال الاغشيه المخاطيه، يعني غتزيد غادي تضيق المجرى ديال الهواء. وهنا الشخير كيف ما كنعرفوا هو نتيجه ديال المقاومه اثناء مرور الهواء في المجاري التنفسيه. يعني اي حاجه اللي غتعطينا واحد الحاجز، واحد لوبستاكل، غتعطينا الشخير كنتيجه. يعني الهواء ما كيبقاش يدوز، ماشي ما كيبقاش يدوز، كيدوز بصعوبه، لانه ما بقاش الا ما بقاش كيدوز الواحد تيموت. هادشي اللي خفنا منه. يعني اللي كيشخر راه كيعاني هو ناعس، كيعاني الحال هو ناعس. هذيك مقاومه، معاناه. هذاك الشخير هو كيجسد لنا المعاناه اثناء مرور الهواء. هذاك الشيء علاش خصوصا عند الوليدات الصغار الشخير ماشي عادي، دائما تنقولوها وتركزوا عليها سميه. دونك الشخير عند الاطفال خصوصا الاطفال، لانه واحد الفتره اللي تينميو فيها المهارات ديالهم، تينميو الذكاء ديالهم، يعني تيكون عندهم بحال كنقولوا واحد لي كومبيتونس سيريبرال. يعني حنا الشخير عند الاطفال ما كنسامحوش معاه، كنمشيو كنقلبوا واش كاين شي جلود، واش كاين شي حلاقم اللي كيخليو الهواء ما يدخلش بشكل عادي. وعنده العلاج دكتوره بالنسبه للوليدات ولا الناس كاع اللي طول فيهم مثلا؟ بالنسبه للوليدات اون جينيرال تيكون عندك واحد الحاجز اللي هو سواء جلود سواء حلاقم كبار. في الغالب هذوما السببين يعني الرئيسيين، وملي تنعالجوهم كتحسن الجوده ديال التنفس وحتى الجوده ديال النوم بشكل عالي. انا غنرجع للشخير وغادي نركز عليه كثير. الشخير كيقدر فيه يكون درجات حده متفاوته بين شخص وشخص اخر. يقدر الشخص مثلا مره كيشخر، كاين شخص اللي كيبدا مجرد غيبدا كينعس شويه كيبدا في تصاعد، داكشي ما نقولكش. في انواع سميه، وفي انواع لدرجه انه بعض المرات كتولي فترات ديال الاختناق، يعني كيتقطع فيه النفس. هذا الشيء واش كاين شخير عادي وشخير اللي كيؤدي للاختناق والشخير اللي كيؤدي للوفاه لا قدر الله؟ نفسروا هذه النقطه هذه دكتور. دابا كل واحد منا معرض انه يشخر ولو مره في حياته. ياك دارو مره درتي واحد المخده ماشي هي هذيك عاليه، كليتي شي غوبا ثقيله تقدر تشخر، خديتي شي مهدئ من المهدئات تقدر تشخر، كنتي عيان
كنتي عيان تقدر تشخر. علاش؟ لانه عنده علاقه مع ارتخاء ديال العضلات ديال الحلق. يعني كنتي عيان هذا غادي طيح، غادي تبدا تشخر، ما نعستيش مزيان، ما مقادش في لا بوزيسيون ديالك غادي تشخر، شربتي الكحول غادي تشخر. دونك هادو جميع العوامل اللي كيدير بطبيعه الحال كيعطي ارتخاء ديال الحلق ديال العضلات ديال الحلق. دونك داكشي علاش غادي نشخروا. امتى كيتطرح المشكل؟ هو انه المشكل دائما حنا كنقولوا بانه الفحص ديال الشخير هو يعني كنقوموا بالاسئله ديال شريك الغرفه، ما كنسولوش المريض، لانه هو اللي كيعطينا الحده ديال الشخير. الشخير اللي كيكون غادي وكتزاد الحده ديالو، يعني المريض كيبقى غادي كيشخر في الاخر تيدير بحال هكا، يعني كيطلع الحده بحال كيتخنق. هنا كنقولوا يقدر يكون كيتوقف التنفس، كينوض كيلهث، ولا كاريمون تيحس براسو تخنق وناض. دونك هادو من بين الاعراض اللي ديال انقطاع النفس الانسدادي النومي، يعني هو انقطاع للتنفس بشكل متكرر اثناء النوم بزاف المرات في الليله، وكثر لمده ديال اكثر من 10 ثواني. حنا كتبان لنا 10 ثواني قليله، ولكن راه بزاف على الدماغ. نعم. دونك هادشي اللي خص يعرفوا الناس. جسد القلق خصنا فعلا بطبيعه الحال. كاين اعراض غير مباشره خصوصا عند الوليدات الصغار، كيوليو كيديروا الكوابيس. كتدخل الام على الوليد الصغير كتلقاه داير بحال هذيك الهليكوبتر، هذيك المروحيه ديال الهليكوبتر، يعني كان في واحد لا بوزيسيون كيبقى كيدور، يعني في كل مره في بوزيسيون. علاش؟ باسكو كيدير بحال هكا راسو باش يحاول يوسع المجرى ديال الهواء بطريقه تلقائيه في الليل. هذه من جهه. الوليدات اللي كيديروا بيبي في الفراش حتى هي كتقدر تكون عندها علاقه مع الشخير، يعني النوم ديالهم ماشي بشكل جيد. مشاكل في التحصيل الدراسي، الناس اللي كيتعصبوا بزاف بالنهار، الناس اللي كيجيو من النعاس وهما صايقين كذلك يقدر يكون عرض غير مباشر. الالم والصداع ديال الراس، يعني ملي تيفيقوا الغد ليه، وملي تيجيك النعاس بنهار كتكون جالس، كيقول لك هذاك راه تيكون جالس كينعس. هذا ماشي عرض عادي، يعني عنده علاقه بالشخير. حنا كنعرفوا بزاف تيقول لك الناس اللي عندهم السمنه بزاف هما اللي كيشخروا بزاف. الناس اللي عندهم السمنه كيكونوا معرضين انهم، وخصوصا السمنه على مستوى البطن وعلى مستوى المنطقه الخلفيه للعنق. نعم. نمشيو دكتوره لو سمحتي للسماره مكالمه من عند سي عبد الله. صباح الخير. صباح الخير اختي خديجه، مرحبا بك. وسميه، وتحيه للدكتوره، ونهاركم مبروك وصباح مبروك. هذا صباح الخير سي عبد الله، السلامه، مرحبا بك. الله يبارك فيك. دابا منين جبتوا هذا الموضوع هذا، انا واحد من هذوك الناس اللي الا نعس على ظهري ولا كان عندي ذيك الخديه الوساده بحال ماشي مقدم مزيان كنشخر. كتحس براسك ملي كتشخر؟ كتحس براسك ياك؟ شي مرات كنفيق وكنحس براسي كنفيق وكنولي عاود. سي عبد الله انت مزوج؟ اييه. وشنو كتقول لك شريكه الغرفه ديالك؟ صافي دابا هي ولفت هذيك الموسيقى السيمفونيه ولفات هي. هادشي سي عبد الله بزاف بحال سي عبد الله، والله العظيم. سي عبد الله كاين شي بعض المرات اللي كتفيق لي كتقول لك اودي قد النعاس ديالك ولا شي حاجه، اما الا حتى هي دا النعاس قبل مني صافي بقى الامور هكاك. سي عبد الله كاين شي كريشه، كاين شي سمنه؟ هو شوف، انا الكريشه شي شويه وصافي، وانا كنوزن 82 كيلو، هي متر و75. اي عندي 64 عام. تاخذ شي ادويه؟ عندك السكري؟ نعم. كتاخذ شي ادويه ولا عندك السكري؟ اي كناخذ دواء ديال السكر وديال البروستات. داكوغ. عندك شي حساسيه؟ لا الحساسيه ما عنديش. ما عندكش ما كتحسش براسك كتخنق من النيف ديالك ولا؟ لا ما عندك لا ضيقه لا والو؟ لا الحمد لله. هذا الجانب هذا ما عنديش. انا غير السكر دابا من 2008 وانا كنشرب الكينات السكر. عندي غير السكر ماشي يعني ذاك النوع الثاني. اييه. مرحبا سي عبد الله. البروستات حتى هي كنشرب عليها واحد الكينه، هذيك اللي كنشربها مره واحده في الليل على حسب ذاك التضخم ديالها وداك الشيء. تضخم. ايوا متبعين مع الاطباء وكنطلبوا الله
الله يجيب الشفاء سي عبد الله. هادشي اللي كاين. غنجاوبك سي عبد الله على هذا المشكل ديال الشخير. كيف قلنا الشخير في حد ذاته ماشي مشكل، ولكن الا كان انقطاع النفس كيف قال سي عبد الله هو قال لك ملي تنعس على الظهر ديالي. دونك هادو من بين الوضعيات اللي كدير لنا الشخير، خصوصا الا ما كانش الراس مهزوز بزاف. دونك خاص واحد الراس يكون فوالا يكون مهزوز شويه، ومن الاحسن نعسوا على الجانب ديالنا كما كتقول السنه ديالنا. دونك فوالا الستور غتفهم سي عبد الله. دونك هذه من بين العوامل، وبطبيعه الحال الناس اللي عندهم السمنه السكري تيكونوا اكثر عرضه. دونك هادو من بين الاسباب. غير هو اللي غنقول لك سي عبد الله، من الاحسن دير تشخيص عند طبيب الاذن الانف والحنجره. علاش؟ باش تنشوفوا واش كاين شي حاجز داخل، وتيطلب لك لابوليسومنوغرافي اللي هي التخطيط ديال النوم اللي كيعطينا كيشوف لينا الجوده ديال النوم، وخصوصا تيشوف لينا واش كاين انقطاع النفس الانسدادي النومي، وحتى الا كان المده ديالو او الوتيره ديالو باش تنعرفوا واش خصنا نديروا ان تريتمون ولا ما نديروش. ان شاء الله. شكرا لك دكتور ليلى على الجواب، وشكرا لكم مستمعينا الاعزاء على الثقه ديالكم. حنا لقينا راه مازال مستمر في بزاف ديال النقاط غادي ندويو عليها، خصوصا اللي كيعاني في الفتره ديال الصيف، سواء كنا من المسالك ديال التنفس او الشخير او عدد من الامور الحساسيه المتفاقمه اللي كتكون في هذا الصيف. بعد فاصل قصير وراجعين، خليكم معنا. وكذلك كيف قلنا من صعوبه ديال التنفس، الشخير، وعدد من الامور اللي غادي نحاولوا نضويو عليها في هذه الحلقه هذه. معنا مكالمه سي محمد من ازيلان، وبعد نستمروا دكتور. مرحبا سي محمد، السلام عليكم. السلام عليكم لاله سميه، تحيه ليك، تحيه لخديجه، وتحيه للدكتوره، وتحيه للطاقم التقني. الله يبارك فيك سي محمد. مرحبا محمد. شكرا. تنميت نبارك لخديجه. تنمير تا سي محمد، مرحبا بك. مع الزربوت منوح مع الزربوت. امين امين. دكتوره السلام عليكم. سلام سي محمد، مرحبا. بارك الله فيك. شكرا. لا دكتور، انا واحد القضيه عندي في هذه القضيه ديال الصيف. المشكله الاخرى الاولى هي اللي تتخليني تبرزت السدا. درت عده ادويه واني ما لقيتش الحل لهذه القضيه ديال الشنيوله. ما عرفت واش كاين شي دواء اللي ضدها ولا ما عرفت. والقضيه ديال الحساسيه كما قلت يا دكتوره، عندي انا عاوتاني الاحساس من البروديه. مثلا دابا اذا خديت شي شرجم مفتوح بحال هكا، غير يضو داك الكروندير الا ما درتش شي حاجه على راسي صباح تنوض مروح، واخا ما فيهاش الرواح ما فيها والو، ونتبع مع داير الشاشه وداير داك كاينه بلا ما نقول السميه ديالها بزاف الحوايج، ولكن هادشي مازال مستمره دكتوره ما عرفش. وواحد القضيه دكتوره الثالثه، بعض المرات تنتنهد بحال ما سميتو تجيني ماشي تنهيده لا عاد ولا شحال اذا تقطع فيه النفس تجدد من جديد. على شحال عاد كتنفس يقدرش يطلع تقطع فيه النفس في بعض المرات ندير بحال هكا عاد غادي نسترجع ولا بلا بدون شعور تجيني داك النخسه ولا ما عرفتش نسميها. بحال ما عرف واش القلب مشكل في القلب ولا هذا الشيء، حيت عندي التوتر العصبي وعندي اكتئاب ما عرفتش. شو رايك دكتور؟ نعم واخا ردك تجاوب الدكتوره سي محمد. خليك معنا. عيدي دونا لاله خديجه، عيدي دونا. تفضل يا دكتوره. دونك باش نبداو من السؤال، نخليو شنيوله هي الاخرى. نخليو شنيوله حيت كيعانيو بزاف من هذا الصيف هذا. دونك المشكل تاع الحساسيه قال لك تيحل الشرجم. الحساسيه لا، قال لك ملي تيدير لا كليم وهذا تصبح فيه الحساسيه. كاين ديكا اللي كنسميوهم حنا لا غينوسينيزيت على كليم، يعني كاينين علميا مثبتين علميا، ودائما اللي هو عندهم علاقه مع هذاك التغير المفاجئ ديال درجه الحراره. اللي غنقدر ننصح سي محمد وجميع الناس هو انه دائما نبردوا الغرفه، ومن الاحسن نعسوا بلا كليم، يعني ما نديروش لا كليم وحنا ناعسين. نعم. دونك هادو هما من بين النصائح، يعني تبرد الغرفه ديالك مزيان، خصوصا ملي ما تكونش كاع فيها. دونك تخليها حتى تبرد، وديك الساعه طفيها وتنعس. نقدروا فهمتي نحلوا الشرجم، ومن الاحسن ولا نخليو كاع لا كليم
يعني احسن ما اننا نخليو لا كليم شاعله. هو قال لك واخا يحل الشرجم على سبه دغيا كيضربوا البرد. لا سورتو قال لك لا كليم. دونك هذيك لا كليم يعني كاينه واحد الحساسيه، واحد النوع ديال الحساسيه اللي عنده علاقه مع لا كليم. السؤال الثاني النهيده اللي ما كتقدرش النهيده او النخصه الا كانت عندها بزاف المسببات. اولا خصك تمشي دير الفحص باش نشوفوا هذيك النخصه واش عندها علاقه مع شي مشكل ديال القلب او مشكل ديال الصدر او مشكل غير ديال العضلات في هذه المنطقه ديال الصدر حتى هم يقدروا يعطيونا هذيك النخصه. دونك دائما خاصك تمشي دير الفحص ديالك باش ما ندوزوش يعني من مورا شي حاجه اللي كتكون مستعجله ولا خايبه لا قدر الله. ملي تلقاو كل شيء هذا الشيء ما فيه حتى شي مشكل، ديك ساعات كندوزوا للجانب النفسي كيف قلتي، واش اكتئاب او بعض المرات فهمتي يعني حتى القلق. دونك ديك ساعات كيشوف معاك العامل النفسي، كيشوفوا الاخصائي النفسي هو اللي كيشوف معاك هذا الشيء اللي كتعاود بزاف دكتوره. بطبيعه الحال. الحاجه الثالثه اللي هي شنيوله. بالنسبه لشنيوله كمعلومات عامه، عندك بزاف الوسائل هما لي موستيكير اللي كيداروا في الشرجم، عندك هذوك اللي تنغطيو بهم فوالا لي ديالنا او السرير ديالنا. وثالث حاجه اللي هما واحد اللي بحال دي سبراي كناخذوهم الباغا ولا هذا باش تنغطيو بهم الجسم ديالنا باش ما توصلش لينا. سفلت سي محمد اسمه إبيل المكالمة ستور هذاك الكمل الجواب نسقسينك في الحساسية مثلا زدارت تبرد لبيتك زوار مزيان عاد تكشم تدورتي لي تكيد الكليماسيون الدور غمسكتي البيت تحاول تيغدارك الحساسية يعني دغيا اركيكات وسميده تقنت شراجم تحاول ترارت البال سيخفن كي يغتدوش اشكو صافي كي دقيت غير كان خاصه تحاول تسكر ديال البرنامج وين كي تحافظ في خفنك مره ان شاء الله. بالنسبه للتيزين خصنا يغتقوت ارتيلي بزاف غواس ركتاشك بزاف غواس ضروري اتزرت طبيب افاد هذاك يشخص الحاله يفكك سفر باش تحبس تزرت حتى ما دار كيلان ازدرايق القلب ازدرايق بعض نتغاوسيون يضني ونكونوا ورنسن ولكن تشخيص هذا كيبين بالضبط ما دار كيلان. وبالنسبه للمشكل شنو ولا تبارك الله ازيله تعمر الطبيعه الخيران لا انتو قلت الوسائل زدرت تسكرت الشبكه غمسكاتين الشرجم هذاك تحبس هادوريك شمل الحشرات اللي تقراسنين مثلا ني غدا زدرت تسكرت بعض لي برودوي كاين جلدان باش غاس تقطا هذاك ورتبي ولكن من الاحسن تنصح مسكاتين الشبكه لنا تحبس الحشرات ادور ترزمت الشراجم يود المغرب مثلا اشكو ارض زراتي فوت تكشم صح. شكرا لك خديجه حبيبتي على الجواب. غادي ننتقلوا للرباط ناخذوا اتصال احسان سمع السؤال ديالهم بعد نستمروا دكتور. احسان نجاوب على رضوان في انستغرام حتى هو نجاوبوا. احسان السلام عليكم. سيدة إحسان للأسف قطعت الاتصال معنا. دونك سي رضوان قال لك عنده حساسية مع انسداد الأنف. كيف كنا كنشرحوا قبيله الحساسية كدير واحد التورم واحد الاحتقان يعني واحد الالتهاب ديال الأغشية المخاطية. هذاك الشيء علاش ما تتخليش التنفس يكون بشكل جيد يعني حساسية يعني طبيعي أنها تعطيك انسداد الأنف. من الأحسن تمشي تشوف الطبيب المعالج ديالك السبيسياليست ORL باش يشوفك وتيشوف واش كاين شي حوايج اللي كيزيدوا يأثروا على التنفس ديالك. كيف قلنا هما هذاك التضخم ديال القرنيه الانفيه ولا ليبرتروفي كورنيان. واش عندك شي عويجاج ديال القرواش واش عندك شي جلود اللي كيأثروا اكثر على عمليه التنفس ديالك. ودائما خصك تاخذ الدواء ديالك خصوصا تمشي عند طبيب قبل من تغير الفصول. على ذكر هذه الفكره ديال الحساسيه التنفسيه دكتور ليلى واش الغبره في حد ذاتها والحراره الجو والصهد كيقدر يزيد يفاقم هذا المشكل كعوامل مهيجه؟ ارتفاع درجه الحراره كيدير لنا حاجه اخرى هو انه كيزيد من درجه تلوث الهواء كيزيد من الغبار وكيزيد خصوصا من حبوب اللقاح. هذاك الشيء علاش الناس اللي عندهم الحساسيه الموسميه كيعانيو بزاف في هذا الفصل. دونك الا بغيتوا بصفه بعجاله الناس اللي عندهم هذه الحساسيه الموسميه هما الناس اللي تيكون عندهم الحكه في الانف ديالهم في الحلق ديالهم وحتى في العينين ديالهم وتيكون عندهم واحد السيلان دائم يعني كيكون ليكيد
يعني شفاف، سائل شفاف، تيكون عندهم احتقان ديال الانف، تيكون عندهم العطاس بكثره. هادو هما الاعراض ديال الحساسيه الموسميه. انا نسولك بالنسبه للناس اللي عندهم حساسيه الموسميه سواء في البرد او في الصيف، كيمشيو كيديروا تشخيص، كياخذوا الدواء تاعهم، كيقولوا الحمد لله وليت بخير وكيحبسوا. شحال ممكن يقدروا يزوروا الطبيب ديالهم في العام دكتوره؟ اللي كنقدر نصح انايا الناس اللي عندهم الحساسيه الموسميه او الحساسيه بصفه عامه هو انه ما يتردوش انهم يزوروا الطبيب قبل من تغير الفصول. نعم. علاش؟ هادشي اللي كندير مع لي مالاد ديالي قبل من تغير الفصول، باش حنا كنكونطروليو هذيك لابوسي قبل ما تجينا. وبالنسبه ليه هو السنه كامله هو عنده حساسيه حتى هو. دونك حيت علاش؟ حيت تغير الفصول كيزيد تيكمل على هذيك، يعني قبل كل فصل يدير تشخيص قبل من فوالا قبل ما الفصل يوجد هي كتجي. فهمتي هذاك الشيء علاش حنا كنديروا لهم هذيك 3 شهور ولا هذا ديال لي كونترول. نعم شكرا. قبيله كان مكالمه في سر الفكره سي عبد الله ديال او محمد كان ظهر لي الشرجم والمكيف. انا غنرجع لهذا السؤال ديال المكيف لانه بزاف دابا كنعانيو من هذا المشكل ديال المكيفات، ولا غير كنخليو الشرجم محلول بهذيك تيارات الهواء. تتفيق الصباح اول حاجه بعدا حلقك مسدود، عندك احتقان، كتعطسي، جاك الزكام بلا زكام، شنو تيقدر يوقع دكتور نفسرو شنو كيقدر يوقع؟ كيف قلنا قبيله المكيف كيأثر لينا بجوج طرق. سواء تيكون عدم صيانه ديالو تعطينا الغبار، وهنا تيأثر على الناس اللي عندهم الحساسيه الموسميه او التهاب الجيوب الانفيه، تيكونوا او الربو تيكونوا اكثر عرضه. وحاجه اخرى اللي هي التغيير المفاجئ لدرجه الحراره اللي كيعطينا واحد التهيج، تعطينا جفاف الانف والحلق، وهنا خصوصا عند الوليدات الصغار اللي كيبداو كيديروا النزيف متكرر، كينعفوا بشكل متكرر يعني بسبب الجفاف بطبيعه الحال. حاجه اخرى كيدير لنا واحد الالتهاب والتهيج حتى بالنسبه للوزتين، لوزات الحلقم كيوليو الحلاقم بزاف. كاينين الناس اللي كيبقاو يديروا واحد الحركه، هذاك عرض من الاعراض ديال الحساسيه، بحال كيبغيو يحك الها ديالو من الداخل وما كيقدرش. دونك ما تيقدرش. دونك هادشي كامل تيديروا المكيف. المكيف غنعطيو نصيحه دابا بعجاله، هذا وقته دكتوره، ومهم بزاف النقطه اللي شارت ليها اختي سميه تاع تنظيف المكيف. اغلبيه الناس راه قليل اللي الصيانه ديالو. حاجه اخرى دائما تيقدروا تيبغيو يبردوا اكثر، وكتخلي المكيف 23 25 يعني معتدل، ودائما بغيتي كاع كتبرد وانت ما كاينش في الغرفه، ماشي تحت راسك ولا ماشي تحت راسك، لان تحت راسك غيدير لك كيف قلنا الجفاف ديال تخلي الغرفه تبرد، تضخم ديال اللوزتين، الالتهاب ديال الحلق واللوزتين. دونك شي حوايج اللي غادي ياثروا عليك بطريقه سلبيه. نعم. نمشيو عند لاله فاطمه. صباح الخير. السلام عليكم ورحمه الله. مرحبا بالناس تاع القصر الكبير. شكرا بزاف لاله خديجه، لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله بارك الله فيك. لاله سميه لاباس عليك؟ الدكتوره الحمد لله. فاطمه كي دايره انت؟ بارك الله فيك. الحمد لله الحمد لله. عندي واحد السؤال الدكتوره. عندي السخير انا بزاف، كنسخر بزاف. الوزن لاله فاطمه؟ عندي الوزن زايد شي شويه. شحال؟ شويه. عندك شي شويه؟ عندي. قولي لنا هذاك شويه، ما تقوليش الاخر. عندي 93. ايوه. شحال الطول ديالك؟ الطول 170. دابا كيف قلنا قبيله حنا في الشخير كنشوفوا خصوصا المنطقه ديال البطن والمنطقه ديال العنق هما اللي مهمين. راه كيجيو عندنا الناس اللي ما عندهمش وزن كبير وفهمتي، ولكن عندهم هذيك لوبيزيتي ابدومينال، عندهم الكرش. علاش؟ حيت فاش كنعسوا هذيك الكرش تطيح لينا على الحجاب الحاجز ديال لو ديافراغم، وتضغط لينا على المنطقه ديال الصدر ديالنا. والدكتوره ما عنديش انا الكرش. انا شرحتي بصفه عامه. لا مزيان نعرفوا مزيان. الكرش ما عندي شي زعما كبيره هكا غليظه ولا لا، عندي انا الغلف يعني في كل شيء. مرحبا كملي. ما عندك شي حساسيه، شي مرض مزمن؟ لا ما عنديش مرض مزمن. ما كتاخدي حتى شي دواء؟ دابا لا دابا لا. غير المشكل دابا ديال الكليمه او الفرفاره ولا هاد ما نقدرش نجلس قدامه. المشكل ديال الكليم هضرنا عليه قبيله. علاش؟ ما نقدرش هذيك ممنوعه عليا، ما نقدرش نقيس قدامه. دونك كيف قلنا غادي تبردي الغرفه ديالك قبل ما تدخلي ليها وغطفيها.
هادشي اللي تقدري ديري. بالنسبه للشخير كيف قلت لك الاعراض اللي هضرنا عليهم قبيله، الا كانوا عندك كتمشي كديري الفحص عند الاختصاصي وكيمشي كيطلب التخصيص هذا التخطيط ديال النوم اللي هو كيعطينا واش كيكون عندك توقف في التنفس ولا لا. ما كانش توقف في التنفس غادي تفهمتي تحافظي غير على الماكله ديالك، تنعسي وراسك شويه عالي، من الاحسن تنعسي على الجنب ديالك، ما تاخديش مهدئات، ما تاخديش هذوك المنبهات قبل من النوم باش تكون الجوده ديال النوم ديالك مزيانه. تحاولي ديري الرياضه، دونك هادو ما بين النصائح مثلا. فوالا حيت شكرا سميه لاله العفو حبيبه ديالي، مرحبا بك لاله فاطمه، مرحبا بك. تحياتنا ليك وكل المستمعين اللي كيتواصلوا معنا. ممكن دائما غفلا وانا داري لك راه سقسي هذا غير لكم غمس كاتيني فلان اللي كان 0522 30 30 00 نغد 0522 31 33 33 رندو داروس متنا سميره المرابطيه وقزوم الاشهار مسلتنا عزانين لا سول ديون غمس كاتين الفقره ندوسي وانا داري لك راه سقسي هذا غير لكم غفلان سولات سقسات المشكل اللي داروا لي ناس لو تاك المشكل ان نسخون رين غد شخير لي لا نداري العادات انتي مغارين ولا يركز ما معزولينش الفئات ديالو كلشي كيشخروا وليدات كبار شباب الناس ذوي الامراض المزمنه مثلا كلشي ما عندوش واحد العمر محدد دكتوره ياك. طبيعه الحال جميع الناس معرضين خصوصا ملي تيكبر الواحد. علاش؟ حيت قلنا هذا داك ارتخاء ديال العضلات ديال الحلق عنده علاقه مع السن. اي حاجه اللي كتعطيك ارتخاء ديال عضلات الحلق كتعطينا الشخير ومشاكل التنفس. دكتور ليلى لا سمحتي معنا سؤال كان ديال واحد المستمعه فاصل الاشاري نبغيو نضويو عليه ومن بعد نكملوا اكيد الاسئله ديالنا. الفكره ديال الكحول قلتي كتزيد من فكره ديال الشخير. نتكلموا على التدخين. كيدير ارتخاء حتى هو كيدير ارتخاء ديال العضلات ديال الحلق، ولكن خصوصا كيعطينا تهيج ديال هذا ديال مجرى الهواء. السيده سولات التهاب الحنجره واش بسبب التدخين كيقدر يفهم الموضوع؟ كيقدر بطبيعه الحال قلت لك كيعطينا التهيج. اي حاجه كدير لنا التهيج ديال مجرى الهواء كتعطينا الالتهاب. اذا كنوليو عرضه الالتهابات، عرضه الفيروسات، يعني الناس كيوليو كيديروا التهاب الحنجره بشكل متكرر ولا قدر الله تنوليو عرضه حتى للسرطانات. لا قدر الله دغيا معرضين لاي حاجه. وماشي غير انت واللي حداك اللي تيدير التدخين السلبي اللي تيشم اللي كيشم بطريقه غير مباشره. دكتور ليلى نتكلموا كذلك هضرنا على الحساسيه، نتكلموا دابا على المرض المزمن ديال الربو ايضا اللي معاناه في هذه الفتره ديال الصيف، لا بالنسبه للكبار ولا بالنسبه للصغار. هاد المرضى ديال الربو والمضاعفات باش نتفاداوها في فتره ديال الحراره كيفاش خاصهم يتكيفوا ويتعايشوا مع هذه الاجواء؟ غتجاوبني على هذا السؤال بعد ما نجاوبوا متصل معنا ستوندار. نمشيو عند سي حيوي. صباح الخير. صباح النور. مرحبا بك. الله يبارك فيك. شكرا. تفضل عندك شي سؤال دكتوره؟ نعم عندي انا حساسيه في العينين ديالي فات لي درت سميتو شريت واحد التقطيره عند الدكتور والمشكل دابا ملي كنبغي ناكل عندي سميتو الحساسيه العينين والانف. كنبغي ناكل غير كنبغي ناكل كيسل عندي الانف ديالي والعينين العينين كيدمعوا لي دائما. هذا الشيء الوقيته ديال وانا دابا في واحد الجرده مراقبها. هذا هو هذه تقريبا عامين وانا كنراقبها. واش هذا الشيء ما كانش فيه وريني فاش دخلت عندها وقع لي هذا الشيء. دابا بالنسبه للشمس ما كنقدرش مثلا نشوف فيها بزاف. نعم. الليل الوقايه. نعم. وسميتو وهذا الشيء ديال الماكله منين بغي ناكل يبقى لي الانف ديالي. غير فاش خدمتي في هذيك الجرده نعم غير فاش خدمت في هذيك الطبيعه ربما. نعم طبيعيه واخا يجاوبك دكتوره سي منصور. خليك. شكرا الله يبارك فيك. ربما يتقطع الخط على الراديو. سمعنا. مرحبا. دونك مزيان هذا السؤال ديال سي حيوي. دونك الناس اللي تيكونوا في الجرادي ولا هذا تيكونوا معرضين لهذوك حبوب اللقاح. المشكل ديال حبوب اللقاح هو انه الحجم ديالهم تيكون كبير، يعني واخا تبغي دير هذيك الحمايه ولا هذيك لا بروتيكسيون تيدوزوا هذوك حبوب اللقاح. هذاك الشيء علاش من بين الادويه دابا اللي عندنا كاين دي سبراي كيديروا بحال ان فيلم تيغطيو النيف واحد المده ديال 6 سوايع تقريبا.
باش ما تيدخلوش كاع هذوك لي زاليرجين. نعم. دونك هادو من بين العلاجات الحاليه اللي كنرفقوها مع العلاج ديال الحساسيه بصفه عامه. اللي غنصحوه هو انه يحاول ياخذ هاد العلاجات، يقدر يبعد على هذيك الجرده وداك الشيء، حيت عنده اعراض ديال الحساسيه اللي عندها علاقه مع حبوب اللقاح، العينين والنيف. دونك يعني يبعد على هاد الجرده وهذا. دونك هذه النصيحه اللي نقدر نوجه للسي يحيوي. نعم. طيب الدكتور ليلى، شكرا حبيبتي على الجواب، وغادي نقدروا نتكلموا كذلك بشكل مفصل ماشي غير الناس اللي عندهم الحساسيه بل حتى مرضى الربو صغار وكبار، كيفاش يتعايشوا ويتكيفوا مع هذه الاجواء بدون مضاعفات. شنو باش نصحوا؟ بالنسبه لمرضى الربو غادي نعطيك واحد النصيحه عامه، لانه كيف كنعرفوا الربو هو تخصص ديال الامراض الصدريه، ولكن حنا حنا كنقولوا بحال هما يعني المنطقه الاولى اللي كيجيو عندنا حنا. علاش كنقولوا حنا دائما خصنا نعالجوا الحساسيه الموسميه او الحساسيه بصفه عامه بشكل جيد باش ما تعطيناش الربو، خصوصا عند الناس اللي تيكون الوالدين ديالهم بجوج عندهم الحساسيه او بجوج عندهم الربو، فهم تيكونوا اكثر عرضه انهم يديروا الربو. دونك كنصيحه عامه لهاد الناس وخصوصا الوليدات، اللي نصح الامهات هو انه قبل ما يتغير الفصل كالحساسيه الموسميه يزوروا الطبيب ديالهم، ويكون عندهم البخاخ ديالهم بصفه يعني مستمره. ما كيعرفوش كيفاش غادي تكون الحاله وقتاش غادي تكون الازمه ديال الربو، بطبيعه الحال يهزوه معاهم، يستعملوه بطريقه جيده، ويكون دائما ان تريتمون دونتروتيان، يعني يكونوا متحكمين في الربو بشكل جيد قبل ما يتغير الفصل وقبل ما يتغير الجو وما يتعرضوا للازمه ياك قبل ما يتعرضوا للازمه. ما نتسناوش حتى نتعرضوا للازمه، لاننا الا بقينا كنتعرضوا للازمه غادي نوليو غير في المضاعفات اكثر. نعم. شكرا دكتوره. نمشيو نرجع حنا في كازا، نمشيو عند سي عبد المالك. صباح الخير. صباح الخير. الله يحفظك. مرحبا بك سي عبد المالك، تفضل. كان عندنا واحد السؤال، واحد القضيه عندي وقعت لي ديال الناس، واحد الاثنين ديالي في الصباح كنوض الصباح من الناس كنلقاهم ثقال يعني بزاف. ما كتسمعش ولا شنو؟ لا سمعت كنسمع، ولكن ثقال عليا بزاف بحال شي حاجه ثقيله في راسي. كنتي مشيتي للبحر ولا البيسين سي عبد المالك هاد الايام؟ لا البحر لا والو، غير انا كنصوب واش مع البرد الله اعلم ولا ما نعرفش. كيصوق ربما مع البرد ولا. نعم شكرا. صافي هذا هو المشكل اللي عندك السي عبد المالك. هو المشكل هذا ودي ثقال بزاف صافي اللي عندي. الله يحفظك. شحال في عمرك سي عبد المالك؟ شي 67. 67 سنه. نعم واخا. شكرا سي عبد المالك. نطمنوا سي عبد المالك دكتور ليلى. دونك سي عبد المالك قال لك كاين الصباح كيلقى ودنيه ثقال. دونك كاين بزاف الاسباب بالنسبه للودنين ثقال، يعني مشاكل السمع. اول حاجه هي وخصوصا في هذا الصيف، علاش سولتوا على البحر ولا البيسين، لانهم تيكونوا الودينات عامرين شويه تيفزقوا، دونك هذاك السمق تيتمدد تيسد الودن تيبلوكيها. دونك هذه من جهه. من جهه اخرى كاين حتى الناس كيبقاو يدوشوا بزاف دابا في هذا الصيف، يعني كيدخل الماء للودن حتى هو من بين الاسباب اللي يقدر يعطينا هذه المشاكل يعني مع السمق، وهذا غيعطينا مشكل في السمع. حاجه اخرى بالنسبه للسن اللي سولتوا عليه هو انه مورا 50 عام بحال الشوف اللي تينقص ديال القرب، يعني حتى السمع لحد ساعه. دونك الاذن الداخليه كتعيا شويه، كتبدا تنقص في السمع، يقدر يكون ما حش بها قبل، دابا عاد حس بها. هذاك الشيء علاش علاقه الهواء البرد لا بصيفتو كسائق شاحنه اللي كيدرونجينا هو ملي كتغطي الودن ديالك، لانها كتزيد كتعفنها وكتزيد ليميديتي، يعني العكس. دونك هذه من جهه. دونك يمشي يشوف الطبيب الاختصاصي باش يشوف واش الودنين عامرين غيخويهم ليه ويعطيه الدواء ويخويهم ليه، او الا كان مشكل في الاذن الداخليه ديك الساعه غادي يحتاج الميزان ديال السمع ونشوفوا واش يحتاج السماعات او لا. شكرا دكتوره. شكرا لك دكتور. غادي ننتقلوا لتونات، غادي ناخذوا سي حكيم. سي حكيم السلام عليكم. وعليكم السلام وصباح الورد والياسمين الاساتذه الكرام والناس ديال ام اف والمستمعين. مرحبا بك سي حكيم. عندي واحد نقاط للاستاذه توضح فيهم الله يخليها. مرحبا. بالنسبه لك الناس اللي كيخدموا في الطرقان الخدمه ديالهم كامله غادره استاذه، كيطحنوا داك الحجار والرمله وحيد بالك هذا شنو غديروا معاه استاذ؟ هذا ديما كيكونوا مرضين مساكن. سمعت يقول السيد الجار تفاداها، وهذا اش غيدير استاذ؟ لا تفاداها غادي يبقى بالجوع استاذه. هذه النقطه الاولى. والنقطة الثانية أستاذة، إذا ما داوش الدواء الرخيص راه حتى الغالي ما عمرو داو يا أستاذة، لأن ملي كان كي عند الطبيب المهم كيكتب لك الورقة ديال الدواء ديما كيكتب لك الدواء الغالي، علاش ما كتبناش الرخاص؟
لان الرخيص هو راه فيه منفعه، الا ما داوش الدول ديال الرخيص راه غالي ما عمرو يداويها وسنه وتبارك الله عليه. مرحبا سي الحاكم، مزيان ملي جبتي هاد النقط باش نهضروا عليهم. قبيله فاش قلنا يتفاداها صافي ديال يحمي راسو، دونك او الا لقى شي خدمه اخرى مرحبا. علاش؟ حيت بزاف الناس كيجيو تيقول لك انا بغيت تقرير طبي ان عندي هذا المشكل ديال الحساسيه باش نقدر نبدل الخدمه. دونك يعني حنا مزيان اننا نوعيو الناس انه الا قدر يبدل هذيك الخدمه دونك حاجه مزيانه. بالنسبه للعلاج كاين يعني لي جينيريك، يعني ادويه بديله نقدروا نكتبوهم، كنكتبوهم لي باسيون، او حتى ملي كتمشي عند الطبيب راه في الاغلبيه تيعطيك يعني دي زيشانتيون اللي كنقولوا حنايا تيعطيهم الطبيب للمريض. حنا دائما كنعطيوهم المرضى ديالنا الا توفروا عندنا في العياده، دونك تنعطيوهم ليهم. هذه من جهه. من جهه اخرى بعض المرات ما تنقدروش نعطيو لي جينيريك. علاش؟ سواء ما تيكونوش بحال الفيلم اللي هضرت عليه بالنسبه للسي حيوي، هذاك ما كاينش ان جينيريك ديالو، عندنا برودوي واحد يعني حنا اوبليجي غادي نعطيوك هذاك لو برودوي. هذه من جهه اخرى. بعض المرات انا مثلا عندي واحد التعفن اللي هو كبير وهذا، وانا عارفه هذيك لا موليكول مير هي اللي غادي تداوي المريض. علاش؟ لانه انت بصفتك مريض الا شفتي العلاج كيطول وشريتي عطيتك هذاك الدواء البديل، شريتي مره او جوج وثلاثه، غتقولي وكون غير كتبتي لي هذاك الغالي ونشريه مره ونبرا في مره. دونك هذه هي لا لوجيك، يعني على حسب الحاله ديالك. حنا كاطباء حنا معكم، فهمتي؟ حنا حاسين بالوضعيه الاقتصاديه ديال هذاك الشيء. علاش كنعطيكم لي زيشانتيون، كنعطيكم الادويه البديله الا كنا نقدروا نعطيو الادويه البديله متوفره، ولا ما كانش متوفره او كان غير برودوي واحد في السوق، دونك هنا ما تنقدروا نديروا حتى شي حاجه. والغالب الله دونك كل واحد على كيتمشى على حسب الاستطاعه ديالو. وبطبيعه الحال هنايا راه كاين حتى المراكز الصحيه اللي دايره الدوله، وكاين حتى المستشفيات الجامعيه ديال الدوله، دونك ما تردش تمشي ليهم. يعني انت غير مجبر انك تمشي لهذا القطاع الخاص او هذا. دونك يعني حاول تلقى شي حل اللي هو يناسبك في الامكانيات ديالك. نعم. طيب شكرا لك دكتور صراحه على الجواب. تفضلي اختي خديجه. بالنسبه للناس اللي كيخدموا في الحجار وفي الغبره كيقال شنو الاحتياطات اللي ممكن ياخذوا؟ هما الاحتياطات اللي قلنا للسي حيوي قبيله هو انه يغطيو، فهمتي؟ يدير واحد ماسك ولا شي حاجه. علاش؟ حيت كيف قلنا الحاله الاقتصاديه ما يمكنش كل واحد تفرض عليه. الا قدروا يشريو، فهمتي، يمشيو يديروا يعني استشاره وياخذوا هذاك لو فيلم ولا هذا كيعاون حتى هو. دونك هادو هما النصائح اللي يقدروا نقولوا. دكتور ليلى رفيق، اخصائيه في امراض الاذن والانف والحنجره، غادي نجاوبوا على واحد السؤال صراحه اللي كيتراود عند بزاف ديال الناس. تيقول لك انا باش نعرف ونفرق ما بين الزكام الصيفي اللي هو الرواح الصيفي وما بين التهاب تنفسي اللي هو بدايه حساسيه او تحسس من هذه العوامل الخارجيه اللي هضرنا عليهم، وامتى خاص تدخل طبي مستعجل في هذه الحالات باش تنصحينا؟ عندك سيلان انفي عطاس احتقان داز في بضعه ايام، هذاك زكام صيفي. طوال ولا عندك مشاكل في التنفس او الم في الصدر او صداع او عندك افرازات اللي صفراء ولا خضراء، دونك هنا خصك تستشير الطبيب لانه يقدر يعطيك انتيبيوتيك، يعطيك شي ادويه اللي خصنا نداويو بها هاد يعني هنا المده اللي كتلعب دور، المده وحتى الاعراض. نعم دكتورة، أنا غنسولك كرسالة للفئات العمرية الأكثر عرضة لهذا المشكل، بالأخص دابا كنهضروا حنا في الصيف. شنو رسالتك اللي تبغي تقول لكل مستمع اللي كيعاني من هذا المشكل في النفس ديالو وفي درجة الحرارة اللي كتكون مفرطة؟ دونك غادي نعطيو نصائح بصفة عامة ونصائح اللي كتكون خاصة على حسب الفئة العمرية. دونك غادي نبداو بالليزاج اكستريم، يعني نبداو بالصغار والكبار. دونك بالنسبة للوليدات الصغار كيف قلنا ما نهملوش الشخير. دونك الشخير هو عرض على انه كاين شي مشكل في المرور ديال الهواء، دونك ما خصناش نخليوه، حيت غادي نكونوا غادي
ما نخليوش النمو ديال الطفل بشكل عادي، وحتى التحصيل الدراسي غادي يكون فيه مشكل، كيتزادوا اعراض اكثر بطبيعه الحال. هذه من جهه. حتى بالنسبه للتسنين ديالو ما غاديش يكون عادي، النمو ديال الوجه ديالو ما غاديش يكون عادي، يعني ماشي غير يعني الوزن ديالو بطبيعه الحال ما غاديش يكون عادي. هذه من جهه. بالنسبه للناس الكبار حتى هما، وهنايا كنهضروش غير على الجانب الوظيفي، كنهضروا حتى على الجانب النفسي عند الناس الكبار، لان الناس اللي تيشخروا تيوليو عرضه للاكتئاب، مشاكل نفسيه وحتى مشاكل زوجيه على مستوى الانشقاق. حتى هو ما نساوش موضوع اجتماعي كبير، فوالا هو مشكل اجتماعي ومشكل شائك. هذه من جهه اخرى. الناس اللي تياخذوا الكحول، التدخين، حتى هما الناس اللي عندهم الحساسيه الموسميه دائما داويو ولا كونتروليو الحساسيه قبل ما يتغيروا الفصول، يبتعدوا على المهيجات كالتدخين ولا البخور ولا الروائح اللي تتكون مجهده. كذلك واحد الحاجه اخرى اللي ما نساوهاش، ما تشربوش الماء البارد. دونك الماء البارد هو اللي كيدير هذاك الالتهاب ديال اللوزتين، الاحتقان اللي كيكون بطبيعه الحال. دكتوره وخا الصيف دائما يكون الماء شويه معتدل. بغيتي تزيد شويه، داكوغ. مي الماء البارد بزاف او مواد النظافه دكتوره بحال الجافيل، مواد النظافه قلنا هما من المهيجات، يعني الروائح المهيجه. نعم. دونك الماء البارد بزاف حتى هو تيضر الحلق، تيدير التضخم اللوزتين. كاين التغيير المفاجئ في درجه الحراره، هنا كنهضروا على المكيفات وكنهضروا على الصيانه ديال المكيفات باش ما يكونش عندنا الغبار. وحاجه مهمه اللي هي شرب الماء بكميات كافيه لترطيب مجرى الهواء. صح. وشكرا. انا كنت بغيت غير واحد الاضافه، الاعشاب الطبيعيه اللي كانت في واحد الوقيته ديال كوفيد كنا بزاف كنستعملوها كخلطات، اليوكاليبتوس وغيرها اللي كتسرح المجاري التنفسيه، هل ممكن تقدر تعاوننا؟ بالنسبه لما هو طبيعي، كاين اولا المحلول المائي لغسيل الانف. دونك هذا كنديروه الجفاف الانف، هذا ما نساوش. وداكشي علاش كاين الناس اللي كيتحسوا ملي كيمشيو للبحر. هذه من جهه. من جهه اخرى بالنسبه لما هو طبيعي، كاين هي مرطبات بصفه غير مباشره كلو جانجومبر يعني الزنجبيل ولا البابونج، ولكن دائما ما كنبغوش نهضروا على الاعشاب لان ماشي كلشي كتصلح ليه، ماشي كلشي كيكون في صحه جيده. نعم. شكرا لك دكتور ليلى رفيق. صراحه ما سخيناش، ولكن حنا مطالبين فاصل اشاري قصير، غادي نمشيو فاصل ومن بعد راجعين باش نوداو الدكتور ديالنا. تسمعوا دابا لإذاعة MFM. عندها زين عنده القادر في دارو، زين يحيط طبيع أصحابه كيف ما كانوا. عندها زين عنده القادر في دارو، ريحة نقها واحد الروايح الآخرين صافي طارو. بلاتي أشنو عندها؟ عندها زين عنده القادر في دارو، يخلي ليك الوان ولا بياض يزيدك غير في بياضو. عندها زين عنده القادر في دارو. زين لالا فاطمة، لالا فاطمة. طيب رجعنا سريعا المستمعين الاعزاء، هذه 11:02 دقائق على موجاتكم MFM. كلمه اخيره، شكر كبير للدكتور ليلى رفيق، اكيد اخصائيه في جراحه وطب كل ما يتعلق بالاذن الانف والحنجره. اليوم تكلمنا صراحه على هذا الموضوع المهم باش نتفاداو الاعراض وندوزو صيف مريح وبلا مشاكل، بلا اختناقات، بلا شخير مزعج، بلا مشاكل اجتماعيه، وخصوصا كنا غنتقاسموا غرفه وحده ياك دكتور، نحاولوا نديروا حلول وعلاجات. صح. فانا كنحييك وتنشكرك صراحه على حضورك معنا. شكرا لك دكتور ليلى. مرحبا. موضوع مهم. قبل ما تهضري لاله خديجه، موضوع مهم دائما. اي حاجه اللي كترتبط بجوده الحياه ديال الناس كيبغيوها الناس وكيبغيو يسمعوا عليها، ونتمنوا اننا نكونوا جاوبنا على جميع الاسئله ديال المستمعين. اكيد. الله يخطيك. ان شاء الله. تنميرت باهره دكتوره ليلى رفيق. تلكم تيجير الفقره يا ديم سلنا عزانين اللي غناقشتو قلت انت مكرسين نفوس سلواتك الصيف ارسني مير الدكتوره ليلى
ليلى رفيق في توقت التوضيحات النصائح اللي غتفكا ولا حتى كوني مسليدنا عزانين في المتابعه نون التفاعل نون غمسكتين الموضوعات اللي يستوهم العداد نميدن تنميرت نون افدا انحفظ في الصحتنا دارنا الي الاهتمام باهره فما يمزين ولا ما يمقورن اللي يتعلق سمسكتين صحتنا سلواتوك غ الموضوعات اللي يتعلقن سونفوس داريا العداد نميدن غين خارنسن ولا تورين غتيزي الصيف كودنا يحس فقان سكر الاعراض اي حول يدو دار الاخصائيين يسكر تشخيص يسود دوانس يتابع التعليمات انو طبيب اكيد ريلا بلا افولك ان شاء الله باذن الله غير اللي سنا دكتوره ليلى رفيق يحاول وانا دارت لها الحساسيه نكر الموسم سلواتك الصيف ولا غتيزي البرد ولا يحاول اي زوره طبيب نص قبل اي كشم الموسمات اللي غدارت لها الحساسيه وكنتمنى الشفاء العاجل لكل الناس اللي كيتعرضوا لهذه الحالات الانواع الحساسيه بالاخص في هذه المواسم طيله السنه ان شاء الله باذن الله ان شاء الله يا ربي ونشوفك على خير دكتور ليلى رفيق ان شاء الله في حلقاتنا القادمه باذن الله. انتم مستمعينا الاعزاء شكرا لكم دائما على الاهتمام وعلى المتابعه وعلى كذلك انكم كتحاولوا تواصلوا معنا.